أصدق مجال موسيقي وكلمات وغناء، وغناء يعني اللي بعمله مع الأطفال أنا باعتقادي هو أصدق مجال، لأني مش مستني منه مردود.